بحرفية واقتدار تمضي عملية بناء القوات المسلحة والأمن درع اليمن ونظامها الجمهوري في مواجهة تنظيم الحوثي الإرهابي ومخططاته الرامية إلى تكريس الإمامة الكهنوتية وتمليك البلاد ومصيرها لزعيم التمرد عبد الملك الحوثي وأسرته. هذه هي دفعة الشهيد الفريق الركن سالم قطن في عرضها العسكري المهيب خلال حفل اختتام المرحلة التدريبية الأولى للعام التدريبي والقتالي 2023 هنا في مأرب. قوة ضاربة لفرق من القناصة وجوههم مموهة، لكن قضيتهم الوطنية جلية كالشمس الساطعة في منتصف النهار. ضمن فرق أخرى مهارات قتالية متنوعة في سبيل الوطن وقضية تطهيره من الاحتلال الإيراني الخبيث عبر أداته الحوثية. عملية بناء لقوات مسلحة وقوات أمنية تحمل على عاتقها تخليص اليمن من ميليشيا إيران وإسقاط مخططات الميليشيا، كلما زين للعصابة العنصرية أنها تحكمت بالبلاد واستعبدت شعبها، وحدات رمزية لسرايا من الصاعقة والقناصة. من عدة مناطق عسكرية وقوات أمنية بمحافظة مأرب تتدفق كالسيل الهادر مشاهد تعزز آمال اليمنيين بالخلاص من أسوأ ميليشيا كهنوتية دمرت البلاد واقترفت فظائع لا تنسى بحق ملايين اليمنيين. وكما قال رئيس هيئة الأركان العامة الفريق الركن صغير بن عزيز، فإن أبطال الجيش الوطني والأمن هم الأمل بعد الله للشعب اليمني، وهم الذين سيفشلون كل مخططات تنظيم جماعة الحوثي الإرهابية بثباتهم وقوة تماسكهم وبما يتمتعون به من خبرات متراكمة صقلتها ميادين التدريب وجبهات القتال.